بكم في حلقه جديده من حلقات الدعم المدرسي تتم درس الاعداد العقديه. واليوم غنشوفوا فقره جديده ديال الاخطار لا لينيغيزاسيون. الاخطار كيتخدم بصيغه اولير. عندنا صيغه اولير في الكوس وعندنا صيغه اولير في السينوس. حنا بدينا بصيغه اولير في الكوس. كوس تيتا كيساوي اكس بو اي تيتا زائد اكس بو ناقص اي تيتا على جوج. انا هاد الصيغه بسطتها، درت جوج طرفين في الوسطين، ولات عندنا جوج كوس تيتا كتساوي اكس بو اي تيتا زائد اكس بو ناقص اي تيتا. يعني انا غنخدم بهاد العلاقه هادي، كتجي سهل من هادي في الخدمه، هي راه علاقه وحده، انا غنخدم بالثاني. في الاخطار اشنو اللي خاصني يكون ضابط؟ حافظ هاد العلاقه هادي، انا غنخدم بهادي اللي كادريت، حافظ المشتركات الهامه الثانيه والمشتركه الهامه الثالثه، بلس نكون عارف قواعد ديال القوى. اكس بو ا الكل اس بي هي اكس بو ا في بي، اكس بو ا في اكس بو بي هي اكس بو ا بلس بي. هادو القواعد ديال القوى. اكس بو ديال زيرو كتساوي واحد. يعني هادشي خصني نكون عارف في الاخطار. السؤال كيجيني واضح وصريح، كيقول لك اخطط. يعني كيجيني سؤال كيقول لي بحال هكا: اخطط مثلا كوس تيتا او كاري. غنشوفوا كوس تيتا او كاري وغنشوفوا كوس تيتا اس 3. يعني هادو هما الاخطار اللي غيقدروا يكونوا عندنا. اذا الطريقه باش ندير الاخطار، ورد معايا البال، العلاقه فيها تيتا، ولكن نقدر نشوف انا في بلاصه تيتا اكس عادي، هذاك مجهول كيتبدل. نقدر يقول لي اخطط كوس او كاري ديال تيتا ولا كوس او كاري ديال اكس عادي. الا كانت هنا تيتا راه غنلقى تيتا، الا كان اكس راه غنعوض تيتا باكس. اذا هذا السؤال ملي غنسمع اخطط غنحط الصيغه ديال اولير، وانا كنفضل نخدم بهذه غتجيكم ساهله. غندير جوج كوس تيتا كتساوي اكس بو اي تيتا زائد اكس بو ناقص اي تيتا. مني غيقول لي هو اخطط كوس تيتا او كاري، انا كنرفع هنا او كاري وكنرفع هنا او كاري. مني غيقول لي اخطط كوس تيتا اس 3 غنرفع اس 3 عادي. دابا الكوس جوج كوس تيتا او كاري، هاد الاس عليهم جوج، يعني غتولي جوج اس 2 4، و كوس تيتا غيبقى فوق منه اس 2. جوج رفعنا للاس 4، والكوس رفعنا للاس، بقى كوس او كاري ديال تيتا تساوي هذه متطابقه هامه ا زائد بي او كاري. غنطبق القاعده حرفيا، الاولاني ا والثاني هو بي. القاعده كتقول لك ا او كاري، اذا اكس بو اي تيتا او كاري زائد جوج ديال القاعده كتضرب في ا في بي، كتضرب في اكس بو اي تيتا وكتضرب في اكس بو ناقص اي تيتا زائد بي او كاري، يعني اكس بو ناقص اي تيتا الكل او كاري. نكملوا الحساب ديالنا. 4 كوس تيتا او كاري تساوي هذه غنخدموا فيها قاعده قوه وقوه، اس فوق من اس كيتضربوا، اذا غتولي اكس بو جوج اي تيتا زائد جوج في اكس بو. هذه غتطبق عليها قاعده جداء قوتين لهما نفس اساس، نحتفظوا بالاساس ونجمعوا الاسين. عندهم نفس الاساس نحتفظ بالاساس، ثم غادي نجمع الاسين اي تيتا زائد ناقص اي تيتا. هذه بحال الاولى، يعني قوه وقوه، غيبقى اكس بو ناقص جوج اي تيتا. 4 كوس تيتا او كاري تساوي هادو غنجيبهم حدا بعضياتهم، اكس بو جوج اي تيتا زائد اكس بو ناقص جوج اي تيتا زائد جوج اكس بو.
عددان متقابلان المجموع ديالو صفر. دابا حلية عطاوك مزيان. 4 كوس تيتا او كاري تساوي، هادي اللي غنكادري رد معايا البال مزيان. جوج كاتب لك اكس بو زيرو هي واحد، يعني جوج في واحد هي جوج. وركز معايا في هادشي اللي كادريت لك. شوف هنا مزيان. اكس بو اي تيتا اكس بو ناقص اي تيتا كيساوي جوج كوس تيتا. هاد القاعدة راه ماشي صالحة غير لتيتا، يعني إلا كانت 4 تيتا هنا و 4 تيتا هنا غندير جوج كوس 4 تيتا. بحال هاد المثال هذا، اكس بو جوج اي تيتا اكس بو ناقص جوج اي تيتا، راه بحال هاد العلاقة، غير هنا كاين تيتا وهنا كاين جوج تيتا. إذا إلا كانت هادي كتساوي جوج كوس تيتا، إلا كانت هادي كتساوي جوج كوس تيتا، هادي غتساوي كوس جوج كوس جوج تيتا. لاحظ تيتا تيتا حطينا تيتا، هنا كاينه جوج تيتا وجوج تيتا حطينا جوج تيتا. تقريبا سالينا. كنعمل بجوج كتبقى كوس جوج تيتا زائد واحد. اللي عنده مشكل مع التعميل عملت بجوج، قسمت هادي على جوج بقات كوس جوج تيتا، قسمت هادي على جوج بقات واحد. الضرب كيولي قسمة. إذا كوس أو كاري ديال تيتا غيولي جوج عامل لي كوس جوج تيتا زائد واحد على 4. نختازلو جوج مع 4 غتبقى كوس أو كاري ديال تيتا كتساوي كوس جوج تيتا زائد واحد على جوج، حيت هنا قسمنا على جوج مشات 4 قسمناها على جوج بقات جوج. إذا أنا درت الإخطار للكوس أو كاري ديال تيتا. الإخطار ولا المينيميزاسيون هو أنك كنعطيك الأس وأنت كتبسطو، خاصك تحيد ليه الأس، الخارج ما كيبقاش فيه الأس. إذا هذه كان الإخطار ديال كوس أو كاري ديال تيتا. دابا غادي نشوفو الإخطار ديال كوس تيتا أس 3. ورد معايا البال، ملي كنبغي ندير إخطار كنحط صيغة أولار، وكنفضل نخدم بصيغة أولار اللي كادريت ليكم، هادو عندهم نفس المعنى. غدير جوج كوس تيتا كتساوي إكس بو إي تيتا زائد إكس بو ناقص إي تيتا. ملي غيقولوا لك أخطط كوس أس 3 ديال تيتا، كتجي لهنا كترفع أس 3، كتجي لهنا كترفع أس 3. إذا هاد أس 3 راه عليهم جوج، غتولي جوج أس 3 في كوس تيتا أس 3. شدينا الأس وزعناه على جوج وعلى الكوس. هذه متطابقة هامة، هي كاتبه لك. طبقها ليا حرفيا. أ هو إكس بو إي تيتا، بحال هذا هو أ، و بي هو إكس بو ناقص إي تيتا، وهذا الشيء اللي مكتوب غتحطوا ليا. أ أس 3 إكس بو إي تيتا الكل أس 3 زائد 3 في أ أس 2 إكس بو إي تيتا الكل أس 2 في بي إكس بو إي تيتا ناقص إي تيتا زائد، دابا أنا وصلت لهنا 3 كنحط أ اللي هي إكس بو إي تيتا كنضربها في بي أو كاري اللي هي إكس بو ناقص إي تيتا الكل أس 2 زائد بي أس 3 إكس بو ناقص إي تيتا أس 3. كنرجع للسطر. جوج أس 3 هي 8 كوس تيتا أس 3 تساوي قواعد ديال القوى. قوة قوة يعني هاد علاقة الأسات كيتضربوا كتولي إكس بو 3 إي تيتا زائد 3
الأسات كيتضربوا إكس فوق جوج إي تيتا في إكس فوق ناقص إي تيتا زائد 3 إكس فوق إي تيتا أس فوق منه أس قوة قوة إكس فوق غضرب لينا جوج في ناقص إي تيتا ناقص جوج إي تيتا زائد عاوتاني قوة قوة إكس فوق 3 غضرب في ناقص إي تيتا غتولي ناقص 3 إي تيتا 8 كوس أس 3 ديال تيتا تساوي هادو اللي بالحمر كيجيبو حدا بعضياتهم إكس فوق 3 إي تيتا زائد إكس فوق ناقص 3 إي تيتا عزلتهم بوحدهم زائد لاحظ معايا مزيان 3 هادو جودا قوتين لهما نفس اساس كنحتفظوا بالاساس وكنجمعوا الاسين غتشد جوج اي تيتا غتنقص منها اي تيتا غتبقى اي تيتا زائد 3 اكس فوق جودا قوتين لهما نفس اساس كنحتفظوا بالاساس وكنجمعوا الاسين اي تيتا إلا زدتي عليه ناقص جوج اي تيتا غيعطيك ناقص اي تيتا ورد معايا البال بقى دقة عليك 8 كوس تيتا أس 3 تساوي هادي اللي غنكادري ركز عليه ركز فيها مزيان إكس فوق اي تيتا زائد إكس فوق ناقص اي تيتا كيعطينا جوج كوس تيتا حنا عندنا نفس القاعدة ولكن هنا كاين تيتا وهنا كاين 3 تيتا يعني شنو هو الاختلاف؟ الاختلاف هو انني غندير جوج كوس الا هما هنا داروا تيتا حيت عندهم تيتا انا غندير 3 تيتا حيت عندي 3 تيتا 3 تيتا زائد 3 نعمل 3 اكس فوق اي تيتا زائد اكس فوق ناقص اي تيتا شويه ترجع للسطر جوج كوس 3 تيتا زائد 3 هادشي عاوتاني اللي غنكادري لك راه هو هذا اكس فوق اي تيتا اكس فوق اي تيتا اكس فوق ناقص اي تيتا اكس فوق ناقص اي تيتا هادشي كيساوي جوج كوس تيتا اذا انت هذا غنعوضو بجوج كوس تيتا علاش درنا هنا تيتا حيت كاينه تيتا علاش درنا هنا 3 تيتا حيت كاينه هنا 3 تيتا كنرجع للسطر كتولي عندنا 8 كوس أس 3 ديال تيتا هي جوج كوس 3 تيتا زائد 3 في جوج 6 وغتبقى كوس تيتا والضرب كيولي قسمة إذا كوس أس 3 ديال تيتا غنقسمو على 8 وما فيها باس الفوق نعمل بجوج إلا عملت بجوج هادي غتقسم على جوج غتمشي جوج مع جوج وغتبقى كوس 3 تيتا عملت بجوج هادي غتقسم على جوج 6 على جوج هي 3 كوس تيتا واحد الاختزال بسيط هادي غنقسموها على جوج وهادي غنقسموها على جوج بحال غنختزلوا وغتبقى عندنا كوس أس 3 ديال تيتا هي كوس 3 تيتا زائد 3 كوس تيتا الكل 8 إلا تقسمات على جوج كتبقى عندك 4 وهذا هو الإخطار ديال كوس أس 3 قواعد اللي محتاج هما هادو كتبهم عندك.